وكل اللي كتب ان القرار مش هتنفذ والمحكمة مش هتنفذ الكلام ده كله ده طلع كلام فارغ، واللي عمل اشكال وللاسف بعض المواقع بتاخد الكلام ده يا جماعه تقعد تنشره، مش عارف مين اللي بيحشش عمل ايه واللي بيشم عمل ايه، كلام فارغ وقله ادب. اقول لكم من فضلكم، زي مثلا في عيال ضربه خبر كده امبارح ان انا قلت ان انا هراجع ساسي الاسبوع ده وهمضي مع ابن شرقي الاسبوع ده وهراجع كده الاسبوع ده، هم بيعملوا كده ليه؟ ده نوع من الجنون والعبث، علشان يفوتوا الاسبوع يقول لك شفت اهو بقى اللي قال لنا. ده كلام فارغ، ده كلام فارغ. وبقول لهم اتقوا ربنا، اتقوا ربنا في نادي محترم، اتقوا ربنا بقى، ده مش مرتضى منصور، خلونا نشتغل. انت اصلا من شبرا وريد الفرج، الافلام دي كلها مش هتبقى عليا انا، انت فاكر نفسك انت بتفخم فيا وانا قلت لمين؟ ما انا هو اللي بتكلم. والفيديو بتاع امبارح انا اللي اتكلمت فيه انا برضو قبل الاجتماع وبعد الاجتماع، لكم قرار دلوقتي ان شاء الله. فقول لهم اتقوا ربنا في نادي الزمالك، عيب. هو انت عايز ايه؟ هو انت عشان بتقبض 7-8 عيال بيقبضوا من الواد ده والواد ده والواد ده والواد ده، هم كلهم قاعدين ما يجوش 7-8 التنفار اللي عاملين الهيصه دي كلها وهيجننوا عشان مرتضى رجع، كلهم ما يجوش 7 مع بقى ضد ملايين من الزملكاويه المحترمين. فهو بقى عشان يفوت الاسبوع الاساسي رجع. طب اساسي يرجع ازاي كده موقوف؟ ده نوع من العبث. وبعدين ايه؟ وهرجع كده الاسبوع الجاي، يا سلام على سوبرمان. كل ده عشان يفوت الاسبوع يبدا يقول لك شفت بقى اهو، بضحك عليكم.